بصي بتساليني، هو سؤال غريب، بتساليني بتقولي لي ايه رايك في موضوع البنت اللي ضربت حماتها. مش عارفه انت بتساليني ليه، يمكن عشان بحب الرغي فانت عشان كده سالتيني، بس انا برضك يعني هرغي معاكي عادي يعني. احنا شفنا الفيديو وكلنا غلطنا البنوته ان هي ضربت حماتها وقامت، ده وده غلط وده مش من مبادئنا ومش من مبادئناش والكلام اللي تهاجم ده كله. والولد نزل جري عمل كذا وما عملش كذا، فانا هتكلم من وجهة نظري انا، يعني انا ما اعرفش، وبرضك في الاول في الاخر انا مش عايشه معاهم ولا اعرفهم اصلا. بس هنفترض هنقول احنا شفنا فيديو صغير، الفيديو اللي احنا شفناه في الاول ان حماتها واقفه بعيد والبنت عماله تتكلم معاها ومامتها واقفه جنبها وماسكه البنت الصغيره. ايه اللي حصل؟ خلى البنت مره واحده تقوم تضرب حماتها، ما همهاش بنتها وهي رضيعه. يعني هي كانت الكلام او الكبت اللي جواها خلاها مش شايفه قدامها، لدرجه ان هي كمان مش همها بنتها. ومفيش ام ما بتعملش كده، يعني مفيش ام في الدنيا ما بتخافش على طفل صغير، الا لو الدنيا قدامها سودة هي مش شايفه، يعني هي مش شايفه قدامها ايه اللي حصل. فانا كرأيي انا شخصيا، دي عندها كبت ومهماش حد، يعني ما البنت قاعده مع حماتها طول عمرها، كان ممكن ضربتها ولا موتتها ولا عملت لها اي حاجه لو هي البنت وحشه. يعني كان في دايما كده مقوله بتقول الكبير لو احترم سنه الصغير ما كانش اقل منه. في مليون راجل بيضرب حماته ما سمعناش عنه. وبعدين خلينا برضك نقول حاجه تانية، ما هي دي كاميرا متصوره، البنت عايشه في البيت وفي الحوش، يعني هم عارفين ومتاكدين مليون في الميه ان في كاميرا في الحوش. لو جوزها عايز يتصنت عليهم ولا عايز يشوف مين دخل ولا مين خرج، مين خرج يعني بسبب الكاميرا اللي في الحوش، ما كان حطها لها فوق. هو حاططها في الحوش تحت عشان خاطر لو حد غريب دخل، حاجه حصلت حاجه ما حصلتش، البيت كله بيبقى عارف ان في كاميرا تحت. فهي لو سوسه، يعني ده رايي، هي لو سوسه وعايزه تضرب حماتها ولا معيش حماتها في نكد طول عمرها، يبقى هتفكر تضرب حماتها بحته بعيد عن الكاميرا، بعيد عن امها، بعيد عن بنتها. هتأذي بنتها ده يعني. الهجمة اللي هجمتها عليها ومامتها وقعت مع البنت، والبنت برضك مش شايفة ان بنتها فيها حاجة. فانا كرأيي ان البنت مظلومة، ده رأيي. سمعت كده كلام كده من حماتها كده في برنامج وبتقول وبتتكلم وكده، من وجهة نظري ان دي سوري انا اسفة، انا اسفة جدا، ست مش سالكة، مش سالكة خالص. وبيقول لك كمان ايه، انا اتصل، هي اللي قالت على لسانها انا اتصلت بابني وقلت اتكلم معاه ان هو يعمل لها المصروف لوحدها. يعني بما معناه ان راجل ابنها راجل قوي قوي قوي، لدرجة ان هو بيبعت الفلوس اللي بيشتغل بيها لامه وما بيبعتش لمراته وبنته. ما ده برضه غلط، انا ما قلتش ما يبعتش لامه، يبعت لامه اللي هو عايزه، بس زي ما بيبعت لامه كل واحده ليها التزاماتها. هو انا هفضل كل شويه اقول لحماتي اديني ده او لابويا اديني عشان خاطر اربي بنتي، عشان خاطر اكل، عشان يا عم هجيب قلم روج، مش هقول لك بقى هجيب كذا وحاجات، هجيب قلم روج، هجيب كيس شيبسي. مش عشان انت عشتي عيشه مش حلوه واتطلقتي قبل كده فانت شايفه ان البنوته مثلا مش قادره تعيش العيشه اللي انت عشتيها. كلنا عكس التانية، مش كل ست تقدر تستحمل انها تشتغل وتعمل وتضحي بالدنيا كلها علشان خاطر تبقى يسقفوا لها ويقولوا لها برافو عليكي. انت رضيتي بكده انك تقعدي واشتريتي بيت جديد وربنا وفقك وعملتي واشتغلتي في طابونه زي ما قلتي، تمام. مش لازم انا كمان اعيش العيشه دي، مش لازم مرات ابني تقولك هي كانت متضايقه ان ولا جابت عفش ولا جابت حاجه، يعني كعروسه جابت قاعده، يعني البنت شكلها يعني ايه مخلفها يعني، فقولي 9 شهور والبنت قولي مثلا عندها 4 شهور كمان، يعني اكتر من سنه ونص. سنه ونص انت بتقولي على انت اللي بتقولي لما حد بيسالك هي ولا جايبه عفش ولا جايبه حاجه، بعد سنه ونص يبقى انت اكيده بتتكلميها الكلام ده كل شويه. وانت بتقولي برضك انت اللي قلتي ان ده كله عشان عاشوره، عشان انا مش عايزه اعمل لها عاشوره او حاجه زي كده ولا اديها 200 جنيه. يعني انت المتحكمه، ما تسيبيها تعمل اللي هي عايزاه، ده جوزها هو اللي ده جوزها سايبها ورميها هي وبنتها، وهي اللي شايله مسؤوليه بنتها وعروسه جديده وسابها ومتغرب. ما هو متغرب ليه؟ مش عشان خاطر مراته؟ انت خلاص عشتي حياتك،
سيبيها هي كمان تعيش حياتها بالطريقه اللي هي عايزاها. لكن انت فرحتي قوي لما ابنها جه وبس على رجلك، هو تمام اوكي، ما عنديش مشكله خالص. بس انا مش بدي مبرر لاي حد يضرب حماته على فكره، ولا يضرب مامته، ولا يضرب اي حد كبير. مش هي دي القصه. القصه ان الواحد لما بيكون فاض بيه، ما بيشوفش قدامه بيزعق فين ولا بيعمل ايه ولا بيعمل ايه. طب ما الام مثلا اللي بتيجي مثلا تتعصب مع جوزها ومش عارف ايه وتتخانق معاه ومش عارف ايه، وممكن في وسط الخناقه تقول كلام ملوش اي لازمه، هي قصدها تقول الكلام ده؟ ما ده برضك عدم احترام، بس هي ما بيبقاش قصدها. زي برضك الحما، الام كانت بتحوش بينهم هما الاتنين. الام حاولت تحوش البنت على قد ما تقدر، ووقعت ومش عارف ايه، وقعدت تبوس راس الست ومش عارف ايه. قامت الست عملت ايه؟ تجيب لطشتها بالقلم. ليه ما شفناش القلم ده؟ والست ما عملتش حاجه، مع ان كل فعل رد فعل. يعني كان طبيعي الست الكبيره اللي هي حماتها ضربت امها، كانت امها ردت عليها القلم. هما الاتنين قاعدين لوحديهم، هو حد شايف حاجه؟ محدش شايف حاجه. جه بعديها بشويه البنت جات لها وبتكلمها، راحت الست عملت ايه؟ مسكت البنت ضربتها، شدت لها الاشارب وضربتها. عادي يعني، خناقه بتحصل بين كل اتنين. مين بقى اللي نشر الفيديو؟ هو ده اللي عمل كده. يعني هنفترض ان اللي زي ما بيقولوا ان الباسورد مع ابنها، واكيد هي ست متحكمه قوي كده، وهي اللي جايبه البيت وعايشه وعامله كل حاجه، اكيد الباسورد معاها. فهي نزلت كمان الفيديو ده. يعني هي يا اما جوزها. في كلتا الحالتين انتوا شهرتوا بنفسكم، فضحتوا نفسكم. فانت بقى لو انت مش انت اللي علي، يعني لو مش انت اللي نزلت الفيديو، يبقى مين اللي نزله؟ ومين اللي عايز يعمل كده؟ وتبقى مصيبه لو انت اللي نزلته، لان كده انا اسفه مش هتبقى راجل، انك فضحت امك ومراتك. ده لو انت اللي نزلت الفيديو. لكن لو مش انت اللي نزلت الفيديو، فكر بقى شويه. مين اللي نزل فيديو عايز يعمل البلبله دي كلها عشان تطلق مراتك، اللي هي ام بنتك اللي ما بقالهاش قد كده، اللي انت سبتها ورحت اتغربت عشان خاطر تاكلها هي وبنتها؟ بس هرجع في الاول وفي الاخر واقول محدش يعرف ايه اللي حصل. الدنيا كلها مصارين البطن بتتعارك، كلنا بنتخانق مع بعض، كلنا بنطلع عين بعض، بس في الاخر عادي خناقه. لكن تطلع تتكلم الكلمتين دول على مراتك وانت سايبها اصلا؟ طب ما كان ممكن عملت اي حاجه من وانت مش موجود. لو هي بقى واحده مش محترمه، ولا واحده مثلا كذا ولا كذا ولا كذا، كل الناس بتقول ان هي اخلاقها كويسه. انا برضك ده كله من الناس، يعني من السوشيال ميديا، لكل اللي بتتكلم ايا كان بقى، حد قرايبها مثلا طلع يتكلم عليها ان هي لسانها طويل او مش لسانها طويل، دي اتكلمت. ما ممكن تكون انت مثلا قلت لها برضك كلمتين مش حلوين. واحده مثلا متربيه في حته الارياف، ما فيش واحده ست في حته الارياف ما بتعرفش تشتم، ما بتعرفش تاخد حقها. يعني هم شكلهم ناس بسطاء. عادي، ايه المشكله؟ بلبلي بكلمتين عندك ولا كلمات، يمكن انت واكل حقها. ومش بدافع عنها مدافعه عشان خاطر مثلا حاجه او كده، بس اللي انا شايفاه من الفيديوهات، انا شايفه ان هي كان عندها كبت فوق الفظيع، وما قدرتش. امها بتقول ان هي ما رضتش تطلع فوق غير لما تجيب حماتها من بره عشان ست البيت مش موجوده. ما انا كان ممكن طلعت واكلت وشربت وعملت كل حاجه، وفي الاخر رحت ناديتك. هي نديتك قالت لك عشان نقعد نتكلم مع بعض، وما طلعتوش فوق، قعدتوا في الشارع. طب ما تقعدوا تلموا نفسيكوا فوق في بيتكم، ليه قعدتيها تحت؟ ليه استفزتيها بالكلام؟ ما الكاميرا اللي نزلنا صوره بس، مش صوت وصوره. فاللي انا بقول محدش يحكم على الكتاب من الغلاف. لازم نقرا الكتاب كله لاخر صفحه عشان نعرف نتكلم عن الكتاب. ودي في الاول وفي الاخر مشاكل ما تخصناش، لكن احنا بنتكلم كحاجه عامه. كلنا بنتخانق مع بعضين ومش كلنا سالكين. بس برضك عايزه اسال، ليه سالتيني انا السؤال ده؟ يعني ليه قلتي لي يا مارو كذا كذا كذا؟ عشان بحب الرغي؟ قولي لي. ربنا يهدينا كلنا.